السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام. خسر الألماني يورجن كلوب مدرب ليفربول الإنجليزي خدمة 4 لاعبين من قوام فريقه في مواجهة ريال مدريد الإسباني في إياب دور ثمن النهائي من مسابقة دوري أبطال أوروبا الأربعاء المقبل. ويحل ليفربول ضيفا على ملعب سانتياغو برنابيو لمواجهة النادي الملكي في مباراة العودة بعد تعرض الريدز لخسارة مهينة في موقعة الذهاب بملعب أنفيلد رود ب5 أهداف لهدفين قربت فريق كلوب من الخروج من البطولة. وذكرت شبكة إيفينيك ستاندرد البريطانية الاثنين أن كلوب لن يكون بمقدور الاعتماد على لاعب الوسط الإسباني تياغو ألكانتارا في مباراة ريال ولا المدافع غوميز ولويس دياز ونابي كيتا بسبب عدم الجاهزية. وأشارت الشبكة إلى عدم وجود أي أمل للحاق أي من الرباع المذكور بالمباراة، ما يعني ضرورة عمل كلوب بدونهم في تشكيلته لمواجهة الفريق الملكي. ويحتاج ليفربول الذي تجرع هزيمة مفاجئة على يد بورموند في آخر مبارياته المحلية قبل مواجهة ريال بهدف دون رد للفوز بفارق 3 أهداف لمعادلة الأمور مع الريال، أو الفوز بفارق 4 أهداف للإطاحة بحامل لقب دوري الأبطال